يا يا النعال. الحمار. يا القندره سعدون يا باوع. القندره انت. اسمعني، شوف انا احترمك الخاطر ذيبه، عرفت شلون؟ ما وانا راح اتجاوز احترمك عليك. الخاطر وانا احترمك الخاطر ذيبه، الخاطر ذيبه. اسمعني، لك 100 قندره رقعك على انت حقك. اسمعني، انا 100 لك قندره ارقعك. هاي اخلاقك وهاي تربيتك. لا، وهاي اخلاقك انت، الرجال الكبير اللي رجلك بالقبر. انا رجلي بالقبر؟ تعال. ايه. تعال. جيد. تعال. عجوز. انا رجال عجوز. شايب. انا رجال شايب، لك 100 قندره صرخك على حلقك قاوات. جنبي جنبي. اسمعني، شوف، اول شيء انا ما داخل يمك، ثاني شيء انا حبيت اسلم على ذيبه وانزل، عرفت؟ نعم. عرفت شلون؟ تصعد تسلم بادب واخلاق. انت اكل خرا، انت اكل خرا. اول شيء live مو شوي عندك لايفك. ذوق. اسمعني لك قواد، اسمعني. انت اسمعني. انت لك انت القواد، ماكو غير القواد. ما يخالف، ما يخالف. الختيار. ما يخالف، ما يخالف. اسمعني لك سعدون، اسمعني، 100 قندره و100 نعاله 100 صرخت. قندره ارقعك، 100 قندره ارقعك من على ابو الاصبع اللي حاط فيه هذا المرسوم عليه اللباس. على ملندن، على ملندن. okay، مو مشكله، مو مشكله. انا ما راح اتجاوز عليك لان اني انت اول بعد شيء ايش خليت؟ بعد ايش خليت؟ تريد اروح اقول لك تحية خاصه، جاكم بلاكم دقيقة. لا لا، سوى الحركه، لا. اول لا. شيء انا ما ساعد يمك، وثاني شيء انا ساعد يم بنيه محترمه. ما الدواك اعرفه شنو دواك. اكل خرا، اكل خرا، سوي كتم. والله العظيم. سوي كتم، 100 قندره رقعك، سوي كتم. تعودت عليها. ذيبه ذيبه، هسه شنو هذا؟ شنو هذا؟ هذا شنو هذا؟ مخليته تشلب يمس لو شنو وضعك؟ كتبت لك، كتبت لك، كتبت سعدون لسه. 100 قندره رقعك لك قوات. وردتها هاي الشغله، انا اعرفها. لك اني تاج راسك انا. احلى جواد. تحيه، احلى تحيه، جاكم بلاكم. الله يطيح حظك يا والله. هذا اللي ترتاحي له، ها؟ معلش علي، انت يا انمار كتمت والله، انت يا انمار علاقة لا تدخلوني بالنص. انا تضرب ما اتدخل اي واحد. عزة، اي والله عزة، عزة العزك يا قواد يا سعدون. كتمتك سعدون، كتمتك. ذيبة، شلونك؟ شخبارك؟ زين، انت شلونك؟ شخبارك؟ والله انا بخير، انت اخبارك؟ صح احوالك؟ بخير. لا، نفس كافي. يعني ذيبة، يعني بشرفك، يعني انت مساعدة واحد قواد ملطلط ب live ك ويسوي هاي الحركات، والله محسوبة عليك. زيه، خلي يفتح كاميرا يشوفه خاله. والله محسوبة عليك. لا تقولي محسوبة عليك، انا ايش قلت لكم؟ يعني انا ساعد ب live ك وهذا القواد العار جاي يسوي هالحركات. هذا live كم، ما له علاقة، اني ما له علاقة، انا خطار يمكن، ما خطار. شنو خطار؟ انت صاحبة ال live. لا، انا خطار يمكن عني. ممكن تعطيني شراب ارقع 100 نعال على حق هذا القواد؟ اديك شراب، اديك شراب. لا لا، ما اريد، لا والله ما اريد، بس حبيت اسلم عليكم وانزل والله العظيم. حبيبي حبيبي، جاكم بلاكم، نورتنا يا عمري. يا حبيب قلبي سعدوني. شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ والله ترى ايش قد احبك، قسما بالله. حسين، ترى والله قران احبك لان قالوا عليك رجال كبير بالعمر وخطيه دماغكم علي. لك انا مو كبير. والله حبيتك وانت على راسي اخوي. انا مو كبير، لك الله كبير باوع. والله قالوا خطيه كبير بالعمر، رجال يصير كبير بالعمر باوع. انت باوع، ممكن تراسلني. يعني باوع، دماغكم علي. اسمعني، ممكن تدز لي رقمك، خل اشوفك شخصيتي واشوفك الكبير والصغير. انا مو عندي رقمك جاكم، راح اخابرك قبل ما تيجي. okay، ما اريد اشوفك. okay، الك ذيبه. ايه، راح اخابرك. ان شاء الله. شوف انت يا ابو محلك. انا بدي اخابر خالو، كاميرا، انا افتح كاميرا اضحك. كاميرا اكسرها. دك الخرا لك، دك الخرا لك قواد، دك الخرا يا قواد. ما كنت تلقينا بالبرنامج، بس انت يا غبية. لك اذا اكو واحد غبي، اذا اكو واحد الله طيح حظه لك ابو سند، ابو سند. باوع، انت ب live توني سبيتني وسبيت امي وسبيت اختي. نزلي نزلي هذا القواد العار، نزلي. نزلي واحد قواد، جاكم بلاكم، انت فد واحد فرد. انا ما احب المشاكل. نزلي نزلي هذا القواد العار. ابو سند مو على هاي السوالف، ابو سند احنا ضحك وشقة، انا كله ابو سند. تصعدين احد يغلط ويتجاوز، وهاي احنا جاي نتشاقى بيناتنا اصدقاء و صعدوا اي مايك والله. الدودة، صعدوا مايك الدودة. فلا تساعدين ناس لا تعرفين لا. اصلهم وفصلهم بهذا البرنامج. اسمعني يا ابو سند، صباح رباح. لازم نحترم. اني احترم لك انت، لك انت لو تحترم ما تصعد ب live توني، ما خليت لا امي ولا اختي، عيري في كسها لاختك. صار لك لا ساعة يابا، جاي شنو يسبني. السالفة؟ معود. صار لك ساعة جاي يسبني وتسب اختي وتسب امي ب live توني، عيري باختك. زين لو لا؟ اني احترم لك انت، شنو الاحترام اللي جاي تحترمه؟ تصعد قدام الناس، قدام اي العالم. خالو خليك يساعدون، خليك يساعدون. على كل سعدون. اي ساعدون. حبيب قلبي تاج خالو راسي يريد أنت خالو. يشوفني كاميرا، خليه يحكي وياه عادي يعني، غير خالي هو شكو بيه. ال live راح ينشر يوتيوب. هلا. لك هلا، لك هلا بالمهلي. يجنن يجنن اليوم، يجنن جميل. لك فديت جمالك. جمالك هذا نورك يا عمر، انت نورك. فديت جمالك، فديت حنانك. اروح فدوى لهالموطاتك، موطاتك عسل يا عسل يا عسل يا عسل. والله العظيم. جاكم بلاكم والله. يوم يدعي يا ربي الله يعطيك طول العمر وان شاء الله ما يصير بي شيء يا رب، لان ادري بيك رجلك. فرح خالو فرح. ان شاء الله قبل ما احتمال لو تعيد لو ما تعيد، بس لا رب ان شاء الله يعيد هذا العيد. اسمعني سعدون يا رب. حبيبي، قبل ما اموت ان شاء الله حبيبي. راح ادفنك وياي، ان شاء الله راح اخذك بقبري. انا ما دفنوني، انا وحيد عايش هسه لحد الان وحدي، عايش وحيد، يحرقوني ويطعنوني بمطرعه، وقلت لهم شو تسوون؟ مو لا تخلوني وغير تابوتك علي. قلت لهم ولا يشبروني بالبحر على مود السمك خطيه تاكل جوعانة. الله يطيح حظك يا والله. اي والله. حمود زين الله جابكم علي، قولوا لي والله انتم ونستي. اي والله، فحبيت اسلم عليك ذيبه تحياتي ليش لك. احنا إي شنو والله. انا كواويت؟ والله تروح فدوى للقوال، على الاقل قوال والله عندنا أنت القوال. شخصية. والله انت لك القوال. لك قلت كان تاج يا راسك لك سلم عليك قوال. وسلم على الشباب، سؤال ساعة لك. احمد بيك، انت مو مال واحد احمد بيك والله العظيم بالقران. اسمعني. انت طلعت صدق تحشم كل قلبك مقهور، مقهورين. مقهورين. من منو مقهورين؟ مقهورين. من ملكه يا مقهورين. سعدون. خليك مقهور من تحكي. العدو. الملكة. خليك. زمال انا اضحك عليك، لك دمشي اخت الاثنين يا ابو سند، عيري دمشي لك بكشها أخت لاختك. الاثنين. مو ياك ليك انت قوات سعدون. العفو، مو. عفوا علي. ابو سند تضحك علي، لك انيتش لاختك وانيتش. لا، حتى شداد رايتك ابن بلعت العير اخت الاثنين. جاكم بداعت امك، لا بدون غلط، هيك هاي الغلط بال live اللبناني بداعت امك. okay. احنا بيناتنا اصدقاء، وعوفك من ابو سند بداعت الاخوة. خالو كله سعدون، كله ام سعدون. حبيبي تاج راسي. ابو سند اذا انت تضحك علي لك اروح اطمها لنفسي، لك عير باختك وعيري بشخصيتك وعيري بناموسك. ابو سند اخت موش الاثنين. ابو سند باعي ابو سند. جاكم تضحك بلاء. علي وتسعد يم العالم تغلط علي، لك عيري في كسها لاختك. مو هيك على الخفيف. حبيبي مو موجود، خالد. طلع مو موجود، طلع من ال live. لا خلي يولي هذا العار ابن العار، ما لك علاقة. تحياتي للذيبه، وانا اشكرك والله العظيم على القيس، والله صارت يعني. لا تشكرني بعد، تشكرني. اي والله. انا خطار يمكم عماني، خطار والله يمكم. والنعم منك والله، تحياتي الك، وان شاء الله يا رب الله يعطيك الصحة والعافية، وان شاء الله اشوفك soon ان شاء ان الله. شاء الله وعد. زين حبيبي سعدون الحب. عليكم السلام ارتي. حبيبي حبيبي خالو تاج تاج راسي، نورتنا. حبيبي، الله يعينك أهلا سعدون، ها؟ عن سبيت اهلك لو هاي. لا بالعكس حبيبي سعدون، انت باوع، انت مخول، والله شقه ومحبه وهاي، بس وقت الجد تشلع عيوني. لا شوف سعدون، شوف قسما بالله لو سبني منه. ليوم الدين وروح على امي ما الزم عليك لزمه لين انت شايل قلب، قسما بالله ما ينوصف الك. حبيبي حبيبي. اي والله. تاج راس حبيبي. أبويا. احلى سعدون واحلى أحلى ذيبه خالو. والله. وحين جاكم تحياتي. بلاء. كلنا هلا بيك، لايفك خالو بأي شكرا وقت. ذيبه، والله I'm sorry ها if I bother you. No, it's okay. يا عزيزتي. قلت لكم انا خطار يمكم لا يا تعاتبوني. عيني انت يا خطار، انت راح كلنا. تبربدينا وبعدين راح تقولين يلا bye. تحياتي لكم. هلا حبيبي خالو، كلنا. حبيبي نورتنا نورتنا. حبيبي احلى سعدون حبيبي. حبيبي احلى جاكم بلاكم. بخاخ الحب العشق. ارتي.